اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله لنا ولكم الأجر باستشهاد سيدي ومولاي أبا الأحرار الإمام الحسين عليه السلام، وأخيه أبا الفضل العباس، والشهداء أصحاب الإمام الحسين الذين استشهدوا تحت راية الإمام الحسين عليه السلام. بنات حبايبي، بما أنه اليوم الكل تعرف أنه هذه الليلة ليلة الوحشة، فحبيت أنزل لكم هذا الفيديو لقضاء الحوائج المجربة 100%، وهواية بنات جربوها والحمد لله انقضت حوائجهم. وجربوها بنات، وإن شاء الله تنقضي حوائجكم جميعا ببركة أهل البيت عليهم السلام وبركة النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. طبعا حبايبي، هذني عندي 72 شمعة. اكو هواية بنات يقولون ايش وقت نسويهن؟ سووهن بنات حبايبي، يعني البارحة ليلة الحجة، اليوم صبح الإمام الحسين عليه السلام مستشهد عليه السلام. انتم تقدرون تسوون هذه الأعمال من الصبح لليل، تقدرون تسوونها قبل يوم عادي، ما بها أي إشكال، وبليلة الوحشة بس تشعلون ذن الشمعات. أنا بالنسبة إلي سويت ذني الأعمال يعني العصريات، يعني هو بيوم العاشر العصر لليل أنا كملتهن الأعمال وعلقتهن بنفس اليوم. تمام حبايب، ذني جبتهن 72 شمعة. نقرأ عليهن. شو تقرون عليهن بالبداية؟ راح اكتب لكم هماتين بصندوق الوصف، خاف انسى شي، حتى ان شاء الله تسووهن وتنقضي حوائجكم جميعا. تجيبين 72 شمعة، تصلين صلاة ركعتين، تقرين بأول ركعة الحمد 7 مرات، زائد ليلة القدر هماتي مرة واحدة، ليلة القدر الحمد 7 مرات، ليلة القدر مرة واحدة. بعد ما صليتوا بنات ركعتين وقلت لك الحمد 7 مرات وليلة القدر مرة واحدة، وتهدي قربة إلى وجه الله تعالى، وتقولين تجين تسبحين تسبيح الزهراء مرة واحدة، سورة ياسين هماتين مرة، سورة الفجر مرة، تقولين بالسبحة اللهم صل على محمد وآل محمد 100 مرة، تستغفرين هماتين 100 مرة، تقولين اللهم عجل وليك الفرج كله بالسبحة بنات 100 مرة، تقولين تسوين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 70 مرة. تمام، تقولين يا حسين يا مظلوم بالسبحة 100 مرة، يا زينب يا مظلومة، تقولين يا زينب يا مظلومة هماتين 100 مرة، لبيك يا حسين 100 مرة، لبيك يا عباس 100 مرة. بعد ما تكملين ذن الأعمال تقرين زيارة عاشوراء بالأخير مرة واحدة. تمام بنات، وتهدين الختمة إلى الإمام الحسين عليه السلام والإمام العباس عليه السلام وإلى سيدته ومولاتي زينب الحوراء، لأن إحنا راح نواسيها بهذه الليلة العظيمة اللي أصعب ليلة على سيدته ومولاتي زينب الحوراء، وتهدينها هماتين إلى أم البنين وفاطمة العيلة وإلى رقية بنت الإمام الحسين عليه السلام وإلى أهل بيت النبي جميعا، وتهدينها هماتين للإمام المهدي عجل الله فرجه وسهل مخرجه، بنية صافية وقلب صافي، وإن شاء الله تنقضي حوائجكم بنات. وانا هماتين راح اذكر لكم اياها بصندوق الوصف حتى اللي تريد تجربها ان شاء الله تجربها بالمضبوط. مع السلامة، في امان الله وحفظه حبايب قلبي. الليلة ليلة ويا الحزن تحسب ليالي، يروح غالي وينتظرها وداع غالي، يروح غالي وينتظر وداع غالي، كل مصايب هالجرت تلقاها عدها، هاي باخوتها انفجع بالطف وردها، هي لاجل حسين مفجوعة بوليدها. 4 شباب ضحوا رقاب ذكر دموع.